Alors, البارح فكرت فيكم بزاف parce que البارح درت une manucure et justement je me suis dit tiens j'ai jamais fait de vidéo concernant les manucures et les ongles دابا بزاف منا تنصبغوا ضفارنا des fois كنديروا le vernis classique des fois كنديروا le vernis semi permanent كاين اللي كيدير le gel donc certes هادشي راه ماشي مزيان on va jamais dire que c'est bon pour les ongles ولكن راه كنديروه donc بقيت دابا غير كيفاش نديروه vraiment نتكرفسوا بزاف على ضفارنا وصافي. Alors, il y a certaines règles qu'il vaut mieux respecter وصافي باش ماشي باش ما يكونش الضرر غير باش ما يكونش الضرر كتير بزاف وصافي. Alors اول حاجه سي هيجين الا ما كناش عارفين راسنا فين غادي نصوبو يفو ميو كل واحد يكون عنده الماتيريال ديالو باش الواحد ماشي يمشي يصبغ ضفارو ويلقى راسو في لو شامبينيون باسكو لي شامبينيون راه ما يداواو فريمون كياخذوا الوقت بزاف سي تري ديفيسيل ا سواني سا برون بوكو طون وفيهم فريمون بزاف ديال العذاب مي بون الحمد لله كاين دي زوندروا تري بروبر وليجين اي ريسبكتي دونك اوروزمون اللي كاين فين الواحد يصاوب مي بون الا كان ان دوت ايفو ميو الواحد يكون عنده الماتيريال ديالو سينو كاينه واحد القضيه في لا مانيكور هاد البليصه هادي هاد لا زون هادي دو لونغل يفو ميو لا ليسي ترانكيل ديك لا بو ديالها من الاحسن ما تقطعش نقطعوا غير هادو ديال الجناب الا كانوا لي بو مارك هادي يفو جوست لا روبوسي ما عمرها ما تقطع باسكو ملي كتقطع سي با بون كتولي عاد كتولي كتنتف وكيولي الضفر كيتكرفص donc vraiment هادو هما les principales choses اللي نبغي نوصل عليهم. Il y a aussi la base منين كان نجيو نديرو une pose vernis surtout هاد المشكل كيوقع للناس اللي كيصبغوا راسهم في دارهم بزاف ديال الناس كينساو كيقول لك بون صافي بلا ما ندير لا باز الوغ سا سي غروس ايرور خصنا نديرو لا باز وديك لا باز خصها تكون فريمون دو بون كاليتي حيت هي اللي كتحافظ لينا على الظفر وإلا قدرنا كاع نديرو اون باز اللي فيها ان سوان سي انكور ميو باش ها حنا صبغنا ضفارنا بلا ما ناثروا عليهم حيت لا باز هي لو فيلم بروتيكتور من بعد باش ما داك الصباغه اللي فيها لي بيغمون ما تكرفس ليناش الضفر بزاف. Donc la base, j'insiste, la qualité ديالها c'est très important تكون مزيانه et de préférence il y a une base plus un soin c'est encore mieux surtout ملي كيكونوا الضفار ابيمي ومشرطين وكيتهرسوا vraiment ça les protège ومن غير لا بروتيكسيون ديال الظفار علاش اوسي لا باز مهمه على حسب لا كولوراسيون باسكو كنلقاو راسنا بزاف ديال لي فام تيقول لك نتا نكثر من صباغه تنحيد صباغه تلقى ضفاري صفر الوغ علاش تيصفاروا جوستومون باسكو هذيك لا باز سوا ما كدارش سوا لا كاليتي ديالها كتكون ماشي مزيانه دونك هذوك لي بيغمون اللي كيكونوا في لو فيرني بحال اللي كيلصقوا كيهبطوا في لا تابليت انغويال وكيخسروا اللون ديال الظفر دونك جو بو فو دير كو صا في دي زاني اي دي زاني وانا كنصبغ ضفاري والحمد لله ما كيصفاروليش جوستومون باسكو جانسيست على هاد المساله ديال لا باز بور موا سي تري امبورطون اي الحمد لله مون استيتيسيان حتى هي elle est très assidue على هاد المسائل دونك دايوغ جو دي كوكو هند اي ميرسي بور تو باسكو لا باز لا كاليتي مزيانه دونك هادشي ما تنخافوش منه ليجين. Sinon, à part la qualité de la base, il y a le vernis classique راه دونك الكام تيشدش بزاف وكيتقشر منه لراسو دونك ما عندناش فيه المشكل تيكون الا كان لو vernis semi permanent alors le vernis semi permanent واخا يبقى شاد راه خصنا نحيدوه ماكسيموم 15 جور الا كاع دزرنا 3 سمان غرا ماكسيموم حيت كاين الناس اللي ضفارهم ما تيطوالوش دغيا دونك تيبقى شاد لهم داك لو vernis ما كتكونش لا غوبوس ولا كاين اللي ما عنده غرض واخا تطلع وتتكون ديك لا غوبوس تبان البيوضيه تيقول لك سي با غراف راه مازال شاد الوغ سا سي با اون بون شوز باسكو كيتخنق الضفر il faut le laisser respirer quand même un petit peu donc le vernis خصو يتحيد 2 سمان ماكسيموم ما فريمون كي قلت لكم الا تصرنا نخليوه 3 سمان مي ليديال سي 2 سمان ويتحيد ابري التحيات ديالو il est très important باسكو هذاك لو vernis semi permanent ملي كنجيو نحيدو كيخصنا نحكو الوغ داك الحكان نحكو سيرت باش لاكوش ديالو ما تبقاش غليظه باش يسهل بالتحيات ديالو ولكن ما نوصلوش حتى لونغل نبقاو تنحكو حتى تبان لينا اون كوش تري فين ديال لو فيرني وتما كنوقفوا دونك اون اي اوبليجي بيان سور باش نحيدو باش نديرو ان ديسولفون افيك اسيتون لاسيتون اون سي تري بيان كو راه غادي تكرفس لينا على الظفر ولكن اون نا با الشوا دون تو لي كا اون اي اوبليجي ما كاينش حاجه اللي غتحيدو من غير لاسيتون اي دونك منين كنحكو شويه وكتولي لاكوش رقيقه
ديال لو فيرني حتى داك لو طون دو كونتاكت مع لاسيتون ما كيكونش كتير بزاف رابيدمون سا سوليف. باغ كونطخ لي جون اللي دايرين لو فيرني كلاسيك بلا ما تبداو تكرفسوا ضفاركم بلاسيتون ان ديسولفون سان اسيتون اي لارجومون سوفيزون كيحيد مزيان اي اون طون ما كي il n'abîme pas ماشي il n'abîme pas les ongles il n'abîme pas trop les ongles اما راه tout ce qui est chimique ça abîme et ça perturbe. Donc ça, j'ai parlé surtout des ongles des mains. Alors الضفار ديال الرجلين اول حاجه فيهم ديجا بعدا اللي عنده فيهم لي شامبينيون من الاحسن ما يصبغش باسكو ملي كنصبغوا فوق داك لو شامبينيون كنزيدو نخليوه يكبر ويتربى. ابري جو كومبران دي فوا كيكونوا صفر وما زوينينش وما يمكنش نخليوهم هكاك عريانين سورتو في الصيف ما بشوفه ديال العين ما كيعجبوناش. الوغ دون سكالا واخا حتى الا صبغنا ولكن ديجا يكون ان فيرني ديال الدواء هو الاول باش كنعالجوا داك لو شامبينيون وفوق منه كنديروا ان فيرني دو كولور مي دون سكالا ما يكونش جامي دو بيرمانون ولا دو سيمي بيرمانون جامي دو جيل جامي دو ريزين. كنديروا ان فيرني كلاسيك نخليوه يومين 3 ايام نحيدو ونعاودو نداوو ولا بغينا نعاودو نصبغوا فوق منه نعاودو نصبغوا ديك الساعه. Voilà, donc je sais pas si ça a été utile ou comme je les en tout cas je l'ai fait avec plaisir. C'était la petite pensée du week-end et c'était le partage du week-end. Je vous souhaite une excellente fin de week-end. Et ceci dit, اللي كيقدر ما يصبغش ضفارو ويخليهم كاع يتنفسوا ويبقى ناتوريل ça encore mieux. J'en fais pas partie, je fais pas partie de ces gens. انا تنصبغ ضفاري وتنموت على الصباغه. Donc voilà, je sais que ما مزياناش, je sais que c'est un perturbateur endocrinien, je sais que c'est des produits chimiques, mais j'aime me vernir les ongles et donc voilà, je partage avec vous غير كيفاش نصبغوا بلا ما نتكرفسوا عليهم بزاف. اما التكرفيس راه كاين